شكرا لكل من سأل. طبعا سؤال محيرني من يوم توقف العمل عالم ست وهيبة الجزء الثاني. كلمة شكر لكل الجمهور العراقي اللي من كل الدول، من كل العالم، بالعراق، داخل العراق، خارج العراق، يسأل عن متى يرجع مسلسل عالم ست وهيبة. كلنا أمل وحب وتقدير لقضائنا العراقي العادل اللي راح يحق الحق إن شاء الله ويرجع مسلسل عالم الست وهيبة. كلكم عرفتوا انه التجني اللي صار علينا من قبل الكاتب كان كله ادعاء غير صحيح، والحقائق كلها طلعت، وان شاء الله تصير عند المحكمة، والمحكمة الفيصل والحكم. اطلب من عندكم هاشتاج كبير من اليوم والى كل الايام القادمة حتى ان شاء الله تشوفون المسلسل يرجع من جديد. هاشتاج عالم ست وهيبة، قضاءنا العادل دائما عادل.